حنا لقيناهم بدينا نقول لهم كونوا مطمئنين، ولادكم راهم حيين يرزقوا. صافي صافي، تتلفتني كاع، تديتني مطار. وهو dossier عطيتو لنا dossier فاطمه، شفتي في واتساب، عمرتي لي الورقة في واتساب، السمية طالب يا طالب، عيط روحي، راه كاين ديالو. انا عمرت، انا عمرت، روحي يا طه، عندي. لا شوف، اللي عارفين باللي ولدها مع هذا ومع هذا ومع هذا مزيان، نهار الاثنين تقول لي باللي ان الروبيا ولدي راه مع طاوي وراه مع كذا، باش نعرفوا منين نبغيو نكتبوا لها الثلاثة بهم في حبس واحد. لا لا لا، بحال اذا كان الضاوي مع الروبيه في مسترغين. واحد واحد. اسمع، غير راني كنعطيك مثال مزيان، قلنا باش منين نكون ما نعيوش راسنا. قالت شنو منصور غادي ندير؟ قالت انا منصور بغات توقف ديك المحاميه ودير منصور. هذا الشيء ديال الناس المشدين في الجزائر، انا نهضر على الناس المشدين في الجزائر. شكون تعرفوا بلي عندهم politicité الجزائرية، الناس اللي 786 واحد اللي ساهمنا اللي جبنا هاد العالم، تقريبا 800 واحد اللي جبناهم قبل المرة، الغالبية ديالهم جبناهم هنا مع ضرب الجمهور. ولكن العائلة كتزرب شويه، كتقول لك انا بغيت ولادي دغيا، كنقول لهم اللي ولادهم دغيا يقطعوا في الطيارة. بحال مؤخرا 18 واحد قطعوا ولادهم في الطياره، وحنا درنا لهم الاجراءات عن بعد. ايضا ما ننساش مجموعة الجزائريين، مجموعة ديال المغاربة اللي متزوجين جزائريين او لا جزائريين اللي متزوجين مغاربة في الجزائر، كيساعدونا في هذا الشيء. لازم ما كاين جمعية ولا كتساعد، كاين اشخاص اللي كنشوفوهم بزاف يعاونونا. وايضا بعض المحامين، واحد ما كيفوتوش رؤوس الاصابع، بعض المحامين. وهنا غادي نتفق هنا على المشكل ديال المحامين، علاش حنا هنا. وايضا غادي تسمحوا لي، البارح درت واحد القضية، البارح حيدنا شحال واحد من الدول، غادي نعرفوا علاش حيدنا. واحد الحاجة اللي ما غاديش نقبلوها، ما نقبلوهاش العائلات وما نقبلوهاش حتى حنا عمرنا قلنا لشي واحد، الا كاين شي واحد ما عطيناش الفرق يقولها لنا، راه عمرنا قلنا لشي واحد ما عطيناش الفرق. ولكن ما غاديش نسمحوا واحد القضية ديال واحد يدخل ال groupe يتبزز في العائلة ويقول لهم روحوا عند هذا المحامي وما تمشيوش عند هذا المحامي في الجزائر، ويتبزز. كانوا معنا في الجروبات يبزنسوا في العائلات، شوفوا هذا المحامي، شوفوا هذا المحامي، وصفوا هذا المحامي. حنا غادي نكونوا المحاميين اللي كيتعاملوا معنا بشكل جدي، معروفين، كنتعاملوا معاهم، كيجيبوا لنا، كنتعاملوا مع العائلات مزيان. كاين عارفينكم باللي صرفتوا فلوس، كاين العائلات اللي صرفت فلوس كبيرة على المحامي وسدوا عليهم، وكاين محامي اللي قال لهم كاينه جمعية وسدوا عليهم، اللي قال لهم كاينه واحد الجمعية سدوا عليهم. النصب والاحتيال، حنا راه اللي عندنا كنقولوا. فما عندنا ما ندسو. هذه الاولى، الدولة ما غاديش تسمحوا بلا التبزنيس او لا الكورتيه. كاين من العائلات، كاين الكورتيه، كاين من العائلات. الواحد يشوف فيها المحامي وكتتصل بها في الخاص وتقول لها شوفي لي هذا المحامي. لا، اولا ما كنقولكمش هذا المحامي حتى كنسقسيو على ذاك المحامي واش جاد ولا ماشي جاد، واش ديك المحاميه. شحال من محامي بلا ما غادي تقولوا لي ما تقولوا لناش شحال من محامي اللي خلصتو وصيفطوا له الفلوس لفاس لواحد ولا واحد في الرباط، وصيفطوا له الفلوس ومن بعد 3 ايام ولا 4 ايام سد عليكم، ولا 3 ايام ولا 4 ايام كيقول لكم راني مشيت زرت، هو ما زار ما والو، ما شافش كاع. الفلوس تاع 200,000، كاين اللي 200,000، 500,000، كاين اللي 300، كاين اللي 3 مليون. كاين واحد القضية اخرى، هو انه اكتشفنا حتى هنا كاين شي وحدين كورتيات ديال بعض المحامين اللي كيقول له عندي مكتب ديال المخابرات في وهران. هذه كتضحك، ماشي كيضحك، يقول له انا عندي مكتب في وهران، خلص. كاين اللي خلصوا هنا وغادي نفضحوهم. تبزنيس، حنا جمعية متطوعه مناضله من اجل ولادنا، ماشي من اجل التبزنيس. وايضا حنا هنا باش نشرحوا لكم هذه المسالة ديال اللي بغيت شي محامي يقول لنا، قلنا شكون هذا المحامي اللي داير كرزازي يقول لنا داير كرزازي، اللي داير منصور يقول لنا منصور، اللي داير منصورة يقول لنا منصوره، اللي قلنا خديجة داير خديجة يقول لنا خديجه. غادي نجيب لكم حنا المعلومات. كاين المحامي اللي كيبدل الواتساب ديالو، اللي عنده ثلاثة ديال الواتساب، كيهضر مع قبيلة في الشكل، مع قبيلة في الشكل، مع قبيلة في الشكل، ماشي انتوما عرفتوا التليفون. هذا أول قبل ما نديو غادي نخصو واحد الدقيقة الصوت ترحم الفاتحة على كل واحد توفى، خاصة واحد البنات ما خدامين باش نجيبو واحد الأعفاء ذات العمل دروشة واحد ما جبناها. الفاتحة على أيضا واحد الموضوع أيضا. واش ندي ولا مازال؟ اللي من المؤسسين ديال الجمعية ديالنا اللي هو دريس العولاد، اللي وفته المنية يوم الجمعة رمضان رحمته واسعه. نوقفوا دقيقة صمت ولا واحد يقرا الفاتحة في قلبه على كل من توفي له شي واحد ولا خاصه. جوج حوايج غادي نقول لكم علاش حنا هنا وشنو باغيين نديرو. لان هنا عندنا ثلاثة ديال الناس، ثلاثة ديال الفئات هنا اللي عندهم مشكل في الجزائر. كاين اللي ولادهم مفقودين مازال ما بانوش، وكاينين ايضا الناس اللي مشدودين ومازالين في القضاء، يعني في القضاء في الجزائر. نشرح لكم مجموعة ديال الامورات، ومن بعد ما نعطي الكلمة للاخوان ديال المكتب ديال الجمعية الاخرى اللي كاين شي حاجة نضيفوها، ومن بعد نسمع لكم واحد واحد الانشغالات ديالكم والتساؤلات ديالكم، ونقول لكم شكون حنا باش نعرفوا علاش راه حنا هنا. حنا واحد الجمعية سميتها جمعية مساعدة المهاجرين في وضعية صعبة. هذه واحد الجمعية كنا كنستمروا مع المهاجرين، يعني ملي الجمعية تزادت في الاواخر نتاع 2016 مجموعة ديال عباد الله متطوعين، السي محمد دهاك امين المال ديال الجمعية، الاستاذة فاطمة كاتبه عامة، السي يوسف معنا شملان مكلف بالتواصل والاعلام، وايضا البعض اللي ما قدرش يجي كطالب عبد الرزاق بيبح، وايضا منيا دبوزه اللي كتشتغل يعني خدامه. حنا واحد الجمعية كنهتموا بشكل تطوعي بهذا الملف هذا ديال المفقودين، ديال المشهودين في البلاد غاويتو.